ما لسه بدري يا عسل. ودول بيطلعوا امتى؟ وانا اعرف؟ انت ادرى برضه يا ستنا، مش انت بتاعت العفاريت وعارفه بيطلعوا امتى وبيجوا امتى؟ والله طب ما انت عارف اهو. مالك يا اخويا قطع عليا الطريق كده كانك جاي تثبتني؟ وانا اقدر اثبتك برضك يا ستنا، ده انت تثبتي حاره باللي فيها. خير يا حسن، في ايه؟ مفيش، قلقت عليكي، لقيتك راجعه واخري كده، وانت عارفه اهل المنطقه ما بيسكتوش، دول بتوع لوكلوك، فاكيد ما اخركيش كده غير الشديد القوي. لا جديد ولا بعيد يا ابن كبير الحاره، انا اللي يستجرى ويجيب سيرتي بكلمه شاور لي عليه، وانا خليه يبلع لسانه، واللي يظن فيا ظن سوء في عقله بس اخرج عقله كده من راسه واعمله ميداليه اعلق فيها مفاتيحي. لا امان، انا كنت بطمن بس. طيب اشارتك خضرة بقى يا اخويا، يلا يا بابا وسع. اوعى اوعى. اتفضلي يا ابله. وماله؟ ما قالش حاجه، فضل ساكت لحد ما وصلني للحاره ومشي، ومن ساعتها وانا بتصل بيه ما بيردش عليا. يا واطي يا قليل الاصل، ايه الرجاله الخايبه دي؟ ما تظلمهوش يا دهبيه، هو كمان عنده حق، اكيد شك فيا. انتي ما شفتيش الدكتور عمل ازاي؟ ده ولا كانه شافني قبل كده، ده انا نفسي شكيت ان كل اللي حصل ده وهم وما حصلش. الدكتور ده منه لله ربنا ينتقم منه، مش هيشوف خير عشان ظلمك. على فكره اكيد حد اشتراه. ايوه، مين بقى اللي اشتراه؟ ما هو ده اللي هيجنني. لو كان عز هو اللي قتل، مين اللي راح دفع للدكتور علشان يغير شهادته؟ ما يمكن عز اخوكي هو اللي دفع له. لا يا دهبيه، ما يتهيأليش، عز عمر ما يجي في دماغه انه يعمل كده ابدا. يا اختي بلا خيبه بقى، انت اللي طيبه وعلى نياتك. هو انت كان يجي على بالك ان اخوكي هو اللي يعمل العمله دي؟ طب لو ما كانش هو اللي عملها هيكون مين يعني؟ اهل جوزك؟ وايه مصلحتهم في كده؟ مش عارفه، بجد مش عارفه. انا فعلا خلاص هتجنن، بعد ما كنت خلاص استريحت وحسيت ان انا اطمنت ومش خايفه، رجعت اخاف اكتر من الاول كمان. عارفه يا دهبيه، انا حاسه طول الوقت ان انا متراقبه، ومش عارفه متراقبه حتى من مين. انا خلاص عايزه اسيب الحاره وامشي. يخرب بيتك، هتسيبي الحاره وتروحي فين؟ انت ما تتهدي بقى. مش عارفه، بس حاسه ان انا عايزه اهرب. هوبا بقى يا جامد. يخرب بيتك انت البعيد. يلا يا منيل. ايه القرف ده بيعمل لي كده اهو. ايه الرجاله دي؟ يخيبكم.